السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابنا وأصدقائنا، مرحبا بكم في موضوعنا الجديد، وهو فوائد المكسرات من الطيور تاعنا، الحسون والحسون بشكل خاص. واش تكون هذه المكسرات؟ فيها معادن وفيتامينات. فيها الفيتامين A، البي 1، البي 2، البي بي، البي 5، البي 6، سي او، وفيها الفيتامين دي، أملاح معدنية ومعادن مثل الفوسفور والبوتاسيوم، مغنيسيوم، كالسيوم، كبريت، صوديوم، حديد، اليود، الزنك، أسيد أناكريديك، والأوميغا 3. الفوائد تاع المكسرات هذه للطيور تاعنا: أولا، المعادن خصوصا الفوسفور والزيوت الحمضية غير المشبعة تهدئ الأعصاب وتنشط الدماغ. خاصة الفيتامين بي 2 والبي 1، وهذا جيد في حالة التلقين، يعني كي يكونوا نسمعوا الفراخ تاعنا. يغذي الجسم عبر إعطائه البروتين اللازم، يعالج أمراض المسالك البولية، يفتت الحصاة والرمل، يكافح التهابات الكلى، ينشط الطاقة الجنسية لاحتوائه على الزنك، ويزيد في تعداد الحيوانات المنوية داخل السبيرم تاع الطير تاعنا، وهذا جيد بالنسبة لعملية الإخصاب للطيور. عندنا المركبات الكيميائية في الكاجو تكافح فصائل البكتيريا بأنواعها. الفيتامينات الأ والدي والأو تعمل مضادات للأكسدة وتزيد من مناعة الجسم. يعتبر فتح الشهية ومقوي جدا للأعصاب. منشط ويبني العضلات والجسم. يمتص حامض أسيد المعدة ويعالج القرحات المعدية والمعوية. الحديد الموجود في الكاجو يكافح ضعف الدم، يعني فقر الدم. المغنيسيوم يعطي الطاقة ويساعد نمو العظام كما هو ضروري لنشاط الأعصاب والدماغ. الفوسفور ضروري لنمو العظام. الفستق غني بالزيوت الدهنية، ومنها زيوت دهنية غير مشبعة، وهي أساسية في تغذية الدماغ الذي يعتبر تركيبه الأساسي في الدهن. وكذلك الفوسفور الداخل في تركيب الفستق ينشط الدماغ والوظائف من حفظ التركيز وذاكرة وفهم. يعني هنا تجر ننظر في التلقين تاع الفراخ. ويمنع النسيان وينشط الدورة الدموية في الدماغ. ينشط الدورة الدموية في الكلى، يفتت الحصاة والرمل، يزيد في حجم الكلى ويساعد على وظائفها. يعني هذه المكسرات فيها فائدة كبيرة، فائدة رائعة للطيور تاعنا، خاصة وقت التجهيز. قلنا وقت التجهيز ووقت التزاوج، وكل واحد يقدم على المستطاع تاعو، على المقدور تاعو. يعني قدرت تقدم لوز، مرحبا. قدرت تمد شويه بيستاش مع شويه لوز، شويه جوز، شويه بندق، الا قدرت. راني نقول الا قدرت. اللي ما قدرش يقدم غير شويه تاع لوز، هذا ما كان. يعني يستحسن اضافه قليل من العسل الحر، ولا تقدمه كيما راه، ترحيه وتحطه في الكودي وتخلي الطير تاعك ياكل ويستفاد منه. هذا هو موضوعنا. ودوك نعطي لكم فيديو لاصق مع هذا التعليق هذا، تشوفوا على المباشر مدى حب الحسون لهذه المكسرات. الفيديو هذا تاع خونا توفيق، ربي يجازيه وربي يحفظ له طيوره، وربي ينورو كيما راهو ينور فينا كامل، ورانا كامل نتعلموا. هذه هي، كل يوم نتعلموا حاجة جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.